السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مشاهدي قناة المعهد العالي للطيور، تحية طيبة لجميع المشاهدين والمشاهدات. كيف ما كتشوفوا اليوم راه حاولنا نعزلوا هاد الوليدات، تقريبا هادو كلهم يعني ذكور، اللهم بارك، يعني ذكور هاد السنة. ان شاء الله دابا غادي ندوزو لواحد المرحلة الثانية، وهي مرحلة ديال كما كنقولوا تثبيت التغريد. يعني راه رغم ذلك ان الطيور يعني هازين الكلام، ولكن خاصنا نحاولوا اول حاجة هاد الطويرات ما خاصهمش يهيجوا في اقرب وقت. donc باش ما غاديينش يهيجوا ان شاء الله غادي نحطهم هنا في هاد البلاصة. انا عزلت الكره كاملين وغادي نتغطاو بواحد ليزار باش نديرو عليهم واحد النوع ديال الظلام، حيت لانهم كلما ظلمتي عليهم كيبقاو يعني ما كيهيجوش ما كيوجدوش دغيا باش يزيدوا يثبتوا التغريد ديالهم. راه الحمد لله دابا راه تقريبا راه الاغلبية بداو كيبجغطوا. لحد الان يعني كيبان لي يعني هذاك التبجغيط راه جاي، اللهم بارك. ولو انه يعني باقي ما واضحش، باقيين بزاف ديال التغاريد اللي ما واضحاش ليا، ولكن الطويرات اللهم بارك راه هازين من الشريط اللي عاطيهم. كنتمنى غير يعني في ترتيب الكلام يكون مزيان وما يجيوش مزروبين. كلما كانوا الطويرات ثقال كلما غيكونوا مزيانين بالنسبة للتلقين. donc راه اليوم كانت نهاية الموسم ديال التزاوج عندي، donc حاولت يعني كاع الاناث صافي حيدتهم جمعتهم. الوليدات رانا حنا فرقناهم، باقيين عندنا هنايا واحد الوليدات يعني اللي باقيين ما تفطموش، هادو هما وضعناهم مع الام ديالهم. كاين كذلك هو مثال بالنسبة لهاد الفريخات حتى هما راه مازال كاينين كذلك هادو حتى هما. يلا اليوم الاخوان درت لهم واحد الدوش بخل التفاح، يعني من اجل التعقيم ومن اجل الطويرات يعني ينشطوا. باقيين هاد الوليدات كذلك هو مثال حتى هما، وهادو هما النتيوات، هادو يعني كما كنقولوا النتيوات ديالي اللي خدمت بهم هاد السنة وكانت الانتاجية ديالهم مزيانه، هما هادو. donc هادو عزلتهم بحالهم ان شاء الله باش نحاولوا نخدموا بهم عاوتاني العام الجاي، لانهم كما كيقولوا يعول عليهم. donc بالنسبة ليا هادوك وليدات كاينين بعض الاناث يعني ديال هاد السنة، donc طلعتهم الفوق هادوك مع الذكور الكبار، ما عندهم ما يبقاو يديروا هنا. كاينين بعض كما كنقولوا باقيين بعض الاناث حاصلين، ولكن كاع اللي واضحة ومتاكد منها انثى، donc راه حيدتها طلعتها الفوق. donc حتى نفطموا ان شاء الله هادو حتى هما ونشوفوا كيفاش غنديروا لهم. donc شهر 6 هذا الله يجعل شي بركة، يعني تقريبا الحمد لله حوالي واحد 60 تقريبا 60 pièce اللهم بارك اللي غادا تكون ان شاء الله هاد السنة. donc يعني راه كان الموسم موفق كما كنقولوا، كان الموسم مزيان. donc هنا راه حاولت ندير 8 9 طويرات، donc déjà غادا تكون يعني حوالي واحد تقريبا غيكون واحد 40 طائر ذكر. وشو سبحان الله العلي العظيم، دائما التيمبراندو هذا هي الاشكالية اللي فيه، الاغلبية كيكونوا ذكور، يعني الاغلبية كل سنة الذكور كيكونوا اكثر من الاناث. الاناث كانوا قلال هاد السنة، ولكن مازال ان شاء الله يعني باقي خير في هاد هنايا. نتمناو يخرجوا لي، ما كرهتهم الصراحة كلهم يخرجوا غير اناث، ولكن نتمناو يكون خير. يلا الاخوان تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.